نتلاقاو ان شاء الله في هذا الفيديو اللي هو السيونس نيميرو 4 في لا فورماسيون ديال البيطون. غنحاول ندير لكم ريزومي على كاع داكشي شفنا بواحد الطريقه اللي هي سهله وتحاول تمكنكم باش تحفظوا هذا لو موديل. دونك خدمنا على السيمو. دونك قلنا السيمو هو ستان بودغ فان اللي هو يعني كيجي من لا كويسون. دونك اول حاجه نشوفوا شنو هي لا مود de fabrication de ciment. Mode de fabrication ciment. اولا كيفاش كتقاد السيمه. دونك اول حاجه تيكون عندنا الكالكير، بطبيعه الحال هذه غير ريزومي بليس لارجيل. دونك غادي نديروا ليها الكونكاساج بليس البغواياج. دونك الكونكاساج هو انك انت كتحاول تهرسها مزيان، عاد البغواياج كتحاول تطحنها مزيان، عاد ابخي غتولي سو فورم واحد البودر وندخلوها للفور. وبقينا في الكور بانك تلحق حتى لدرجه 1450 دوغري. من بعد غتخرج سو فورم ديال كلينيكر، غادي نزيدو ليها بودر دو فير حديد عبره باش يزيد في لا ريزيستونس، ونعاودو ندخلوها للفران. عاد هنا غتخرج سو فورم ديال السيمو، وهنا نديرو ليها ستوكاج. اما غتخرج سو فورم دي صاك ديال 50 كيلو ولا في دي سيلو. فوالا. دونك تيكون عندنا الكالكير بليس لارجيل، غادي نديرو الكونكاستاج زائد البغوياج مزيان وندخلوها للفران واحد الدرجه انها كتوصل حتى ل 1450. وهنا غتعطينا واحد البودر نسميوها كلينيكر، نزيدو ليها البودر دو فير ونعاودو ندخلوها للفران باش تعطينا لو بودر ديال السيمو. وهنا بطبيعه الحال غادي نكونوا صايبنا لو برودوي ديالنا اللي هو السيما. دونك غادي نمشيو ليطاب الثانيه. وانا كاين ندير واش ممكن نزيدهم للسيما ونأوغمونتي في لا ريزيستونس. دونك قلنا بانه كاينين لوريجين دي روش، كاينين ثلاثه، اما كتكون روش ايني ولا روش ماغماتيك ولا كتكون روش ميتامورفيك ولا كتكون روش سيديمونتير ترسبيه. دونك هذه بركانيه، هذه تحوليه، هذه ترسبيه. دونك لي روش ماغماتيك هما اللي كتجي من لي فولكون، ميتامورفيك هي لا ترانسفورماسيون ديال لي روش ماغماتيك ولا سيديمونتير الاوتر تيب اللي غنسميوه ميتامورفيك، وكاين لي روش سيديمونتير كتجي من لا بريسيون بطبيعه الحال. الكالكير مع لارجيل هو واحد الغوش اللي هو ميتامورفيك، والبوزلون هو اللي بغيت نشرح، اولا السوندر اولا البوزلون اولا ليتي، هادو سون دي غوش ماغماتيك. ملي تنقول غوش ماغماتيك شنو كيميزها؟ كيميزها ان عندها واحد لا ريزيستونس مزيانه، يعني لا ريزيستونس كتكون مزيانه، هذيك التكستير ديالها كتكون مزيانه، ينشد دابا غير مزيان. دونك نشوفوا دابا لي تيب ديال السيمون. دونك كاين دو تيب، كاين سيمون ناتوريل وكاين سيمون ارتيفيسيال. هذه ما بقاتش، هذه ولات دابا فابل يوتيليزي في لو مارشي. اما سيمون ارتيفيسيال غادي نشوفوا فيها سيمون بورتلاند ارتيفيسيال
كاين اللي كيدير سي بي جي سيمون بورتلاند اجور كتعطي شحال لا ريزيستونس. دونك سيمون بورتلاند ارتيفيسيال ديال 45 و سيمون بورتلاند نشوف هنا في سي بي جي 45 وكاينه سي بي جي 55. دونك هادو كتسمى 100 كونستيتيون سكوندير، يعني ما كاينش واحد الماده مزيود عليها. التيب الاخر سيمون بورتلاند ليتي ولا سيمون كاين اللي كيدير سيمون بورتلاند ارتيفيسيال ليتي، سيمون بورتلاند ارتيفيسيال ساندر مثلا كاين اللي كيدير سي بي جي ولا سي بي ليتي ستاندر بوزلون البي. هادو افيك ان كونستيتيون سكوندير. الا قلتي سيمون بورتلاند ال يعني زدتي فيها ليتي، قلتي سيمون بورتلاند سي زدتي فيها الساندر، قلتي سيمون بورتلاند بي يعني زدتي فيها البوزلون. يعني هادو عند هاد لو سيمون زدتي ليها يعني فاش كنتي كتصايب فيها زدتي ليها ان برودوي سكوندير. وشفنا سيمون بورتلاند دو فير، سيمون بورتلاند هوت فورنو، سيمون دوليتيي او كلينيكر. دونك هادشي شفناهم تترجعوا للفيديو اللي قبل. من بعد غادي نشوفوا 3 ديال لي فاز اللي كتمر منهم السيمه ولا المراحل اللي كتمر منها السيمه. دونك لي فاز ولا لي زيتاب نسميوهم كاع لي زيتاب اللي كتمر منها السيمه. دونك كاينين 3. كاينه الاولى اللي هي سميناها ليدغاتاسيون، والثانيه سميناها بريز، والثالثه سميناها ديرسيسمون. عافاكم هادو مهم تفهموهم، مهم تفهم هاد 3 ليمون. خاصك تفهم شنو كيعني ليدغاتاسيون، خاصك تفهم شنو كيعني بريز، خاصك تفهم شنو كيعني ديرسيسمون. علاش؟ لانها غتستعملها بزاف المرات، غتستعملها في الشونتي، غتستعملها في ليتود، غتستعملها في لي رابور، غتستعملها في البيطون ارمي. دونك خصني نفهم شنو كاين هاد الكلمات، وصعيب انك انت تكون كتخدم بها وما عارفهاش. ملي تنقول ليدغاتاسيون هي المرحله اللي كندوي فيها على لي رياكسيون شيميك، داك التفاعل لي رياكسيون شيميك ديال السيمه. يعني ملي كتكون باقي داك التفاعل دونك هنا كندوي على ليدغاتاسيون. البريز هو من لو ديبي ديال الباط حتى كيعطينا هذاك لا فورم ديال البلوك ريجيد. يعني من الباط من لو ديبي ديال الباط ديال العجنه حتى كيعطينا ان بلوك ريجيد. يعني ملي كندير العجنه حتى كيولي عندنا ان بلوك ريجيد، هذا كتسمى بريز بيطون. اما الديرسيسمون هو من البريز حتى كيعطينا حتى كيولي كيسيبورتي ديك يعني هذيك لا ريزيستونس توتال كامله، حتى كيولي كيريزيستي كامله. Le prise tigulia met le débit de prise correspondant au moment où l'on constate une augmentation relative brusque de la viscosité. La fin de la prise correspondant au moment où la pâte est devenue un bloc rigide. Donc, c'est la prise. La plupart des ciments courants, le débit de prise à 20 degrés Celsius sont situés dans 2 heures حتى 5 heures. يعني هذا كيبقى من 2 heures à 5 heures. أما الديرسيسمون لا تقول لي après la prise le phénomène d'hydratation se poursuit, c'est la période de durcissement. Il est beaucoup يعني هو اللي كيتبع البريز. Il est beaucoup plus long pour les ciments à durcissement rapide. On obtient après quelques jours la presque totalité
de la résistance, mais pour d'autres ciments, le durcissement est poursuivi pendant 10 mois. Donc يعني يقدر يمشي حتى من إذا كانت شي سيمة يعني هوت كاليتي كتكون كيلكو جور، وإلا كانت عادية كيلكو موا، يعني كيمشي حتى الأشهر. كيبقى عندنا خصني نعرف يعني 3 حوايج اخرين: l'action de la température, la rapidité de prise et la force de prise. L'action de la température فيها جوج حوايج: action de la température فيها إذا كنت في واحد البلاصة شو شنو غادي يوقع، وإلا كنت في واحد البلاصة فخوا شنو غادي يوقع. Donc اللي كنت في واحد البلاصة اللي هي شو، d'une façon générale la chaleur accélérée, la prise et le durcissement. يعني شنو كيوقع؟ تيدير l'accélération accélère le durcissement ديال البيطون ولا ديال السيمة. اما الفخوة العكس، agit en sens inverse peut même stopper complètement la prise. Donc هذا كيدير l'inverse، العكس ديالو كيدير retarder le durcissement ولا il peut aussi stopper. غتبقى لنا la rapidité ديال البريز ça dépend بالسيمة، واش عندك سيمة مزيانة ولا، و ça dépend بلي زادجيفون، واش هذاك البرودوي زدتي فيه انت زادجيفون ولا لا. فورس ريبريز بطبيعة الحال حتى هو كيتعلق بزاف بالسيمة. Dans la composition de ciment entre en général un peu de gypse. Donc le gypse هو اللي كيطرى في الحديد في هذه الحالة هذه. Si les cliniques sont trop chauds ou s'échauffent trop au cours de broyage, il se forme alors un peu de plâtre. Donc في هذه الحالة ممكن تعطينا ان فوس بريز. دونك بيان سور غادي يولي عندنا حنا واحد الحاجه خصنا نعرفوها، هو كيفاش غادي نحسبوا يعني لا كونتيتي ديال الماء. هاد الحاجه كتكون عندنا هنا في ليدغاتاسيون. يعني ليدغاتاسيون هو المرحله اللي كندوي فيها على يعني كيفاش خصني نحسب لا كونتيتي ديال الماء. غادي نشرحها واحد الحاجه او نيفو ديال ليدغاتاسيون. دونك بالنسبه للهيدراتاسيون قلنا هو لا رياكسيون شيميك. مزيان، لا رياكسيون شيميك سيما كتوقع في لا رياكسيون شيميك الا كان لون. دونك هنا غادي خصنا لون ضروري، السيما ما يمكنش تتفاعل الا ما كانش عندنا الماء. دونك pour avoir la réaction chimique ديال السيمون on doit utiliser l'eau. دونك الماء كيدخل بثلاثه الحوايج. كاين لو دو كريستاليزاسيون، وعندنا لو ابسوربي، وعندنا لو ليبر. عافاكم ضروري نفهم هاد الحاجه هذا. يعني ليدغاتاسيون ديال السيما قلنا هو داك لا رياكسيون شيميك ديال السيما، وقلنا السيما باش يوقع عليها هذاك لا رياكسيون شيميك خاص يكون الماء. دونك الماء السؤال هو هذا: لا كونتيتي دو qu'il est nécessaire d'ajouter pour le gâchage، يعني التخليطه pour le gâchage، يعني داك باش نخلط pour le gâchage correct صحيح de ou bien du ciment est supérieure à la quantité strictement nécessaire aux seules réactions chimiques. On doit en effet distinguer l'eau de cristallisation ou d'hydratation fixée chimiquement dans les nouveaux constituants hydratés est nécessaire à leur structure cristallien. Il est en général de l'ordre ديال من 25% à 30%، ولكن بارابوراج من البوا ديال السيما، بوا دو السيما. يعني لا كونتيتي ديال لو هنا هو من 25 حتى ل 30% من لو بوا ديال السيما. L'eau absorbée peut pénétrer plus ou moins à l'intérieur des granulats selon leur degré de porosité. هذا لو ابسوربي هو داك الماء اللي تيكون كيعاون
تيكون في البلايص اللي هي ليبر، يعني حيت انت باش كدير البيطون كدير السيمان الرمله، هذوك دي غران تيكون واحد شويه لو فيد، يعني كتكون حبه حبه، مثلا ها هي مثلا كرافيي هنا شويه الصابل، وكاين هذوك غير دي غران كلهم دي غران، غادي يكون شويه لو فيد بيناتهم. هذاك لو فيد انت ملي غدير الماء غادي يعمروا الماء، غيولي الماء il va remplir هذاك لو فيد سيتيي في داك البا تاع ديال البيطون. دونك ملي غيعمر الماء من بعد نشوفوا واش غادي يوقع عليه، شنو غادي يوقع عليه. لو ليبر قلنا هو كيسيليمين بليز او موان بورسيتاج، يعني هو اللي كنديرو في الاول باش يكون عندنا لا فيسكوزيتي باش يكون جاري، ومن بعد كيتحيد اما كيتابسوربا ولا كيمشي. دونك فوالا، دونك هادشي اللي كاين. عافاكم بقى عندي غير واحد الطلب في الاخير، عندي واحد الانسان يعني عافاكم، عندي واحد الطلب اخير في الاخر. عندي واحد الصديق ديالي اللي هو تصاب كورونا، هو واش تنعزز عليه. غادي نطلب منكم بطبيعه الحال هذه يعني الدعوه في ظهر الغيب، يعني هو ما فراسوش. عافاكم اذا قدرنا يعني اي واحد يدعي معاه. انا عندي 30,000 ابوني لكون وهم دعاو معاه، غيوليو عندنا 30,000 دعوه. عافاكم دعوا معاه بالشفاء هو ووالديه راهم مصابين. اي واحد كيعرف ان يقدر يسمح في راسه هو، ولكن ما غيسمحش في والديه. اذا قدرتوا انكم تعاونوني غير بالدعاء لهذا السيد هذا، انتم عندكم الاجر وانا عندي الاجر، هو يعني ان شاء الله يقبل الله هذه الدعوه هذه ويجيب لي الله الشفاء. عافاكم، ندعو الله يعني بالشفاء لهذا السيد هذا ولاي واحد ولا اي وحده في الوطن العربي ولاي واحد مسلم في المكان يعني اي مسلم في المكان. الله يعني الله يجيب الشفاء والله يرفع هذا البلاء على الكره الارضيه، ربي امين. ما بغيناش الاذى لاي واحد كيف ما كان. شكرا.